كنت اركض بعد ركضي صرت حبي تمن ابعد لعالي الجيب لبن درش يا ناس الان حبي. هلا بك يا ابو علي مرحبا. والله وعقد ما المسبحة ابتلت حبي بحيي هالمشايخ والشباب الله يحييهم. معنا ورقة مكتوب فيها اولاد ابو انور من امريكا بهنوا عريسنا الغالي اقامة هادئة وعودة سلمي غلمي نتمنى لهم. خلينا نروح على جوبي على الاداء وجمال طالب منا يم الهوى عذبني وغير حالي. واهلا وسهلا بكل المخاتير اللي معنا. يلا يلا صلاة النبي. هلا الله يهني الله يهني الجيل الله يهني اهل دغش الله يهني اهل دغش الله يهني الشعابني الله يهني كل القرايب. على اول يا ابو على اولها ايش صار ايش دعوة